السلام عليكم. اليوم نشوف هاد الصحيح ديال التمرين اللي درنا اخر حصه. اول حاجه غنرسمو اولا نستعملو قلب، اما كنقلبو عليه في السيمبول وكنستعملوه، اولا كنتيليشارجيو من الانترنيت، اولا تنصايبو واحد. دونك نوريكم واحد الطريقه بسيطه ومزيانه باش نصايبو بها قلب اولا الشكل ديال القلب. دونك تنصايب مثلا واحد الريكتونغيلير ولا واحد المربع، من بعد كنقدر نصغر واحد شويه باش يولي على شكل مستطيل، واحد شويه ماشي بزاف. ومن بعد كناخد سيركل، فوالا نصاوب سيركل. وهنا كنوريك على كونترول إيكغيك، وتنحاول هاد الخط هذا يكون على السونتر. فوالا دونك هذا هو الشكل اللي بغيت. نوريك على كونترول إيكغيك، غناخد لي دو غندير ليهم كونترول جي بوغ جروبي، نمشي لهنايا وندير لهم روتاسيون. نوريك على شيفت باش تولي 45، ونمشي لروتاسيون هنايا، دوبل كليك وندير ناقص 90 وندير كوبي. دونك نتابعو ولا عندي بجوج. دونك نقدر ناخد هذا، فوالا. دونك نحاول نجيبهم مقادين، من بعد ندي زومي. دونك راه حصلت على الشكل ديال القلب بكل سهوله، يعني ما كاملناش 10 ثواني. دونك كنسيليكسيوني لي دو ونستعمل باد فاندر، فوالا باد فاندر، وندير فيزيوني. دونك صافي ولا عندي شكل ديال القلب. هادي طريقه بسيطه باش نصايبو بهذا الشكل. دابا غنمشيو للكيتور، فوالا الكيتور كنلقاوه مع لاكون، تنجي تنكليكي، تنقطعو بالطريقه اللي بغيت. ما عجبتنيش ندير كونترول زد، ندير واحد التموج ماشي هاد الشكل تقريبا اللي بغيت. المهم تقريبا فوالا انا قسمتو على جوج. داكوغ. دونك شنو غادي ندير؟ ملي كنسيليكسيون نقدر نسيليكسيون غير هاد لابارتي، ونمشي مثلا للديكرادي، كليكي على الديكرادي. انتبهوا معايا، الديكرادي فيه جوج الوان، فيه الاحمر وفيه الكحل. هنايا فوالا. وانا نقدر عاوتاني نحدد الزاويه اللي بغيت، يعني اش من بارتي بغيت يبان فيها. دونك 60 نقدر نستعمل 90، نستعمل 30، فوالا. اولا نقدر نستعمل عاوتاني سيليكسيوني ونستعمل لوتي ديكادي د كولور، نجي هنايا وتنحدد. غنقدر نديرها على حسب الاتجاه اللي بغيت. دونك انا غالبا بغيت النوار لهاد الجهه، ولكن مبغيتش يكون بزاف النوار، غير واحد شويه. دونك تقدروا تحدوا. اوكي. دونك هادي لابارتي الاولى. لابارتي الثانيه عندنا واحد ريكتونغيلير، نصايب واحد ريكتونغيلير، فوالا. بغينا نقسمو على جوج، دونك كليكي على لون واحد، حيد ديكادي. هنايا غنمشي عاوتاني لوتي كيتور، نوريك على الت، نوريك على هاد البوان، نجر حتى لهاد لو بوان. دونك نتابعو معايا. دونك هذا الشكل تقسم على جوج. دابا غنشوف الشكل الثلاثي، فوالا، ولا بوليغون. كنجي نرسم واحد، نرسمو هنا الوسط، نستعمل شيفت باش يجي مقاد. من بعد نستعمل
ديكادي ديال الالوان. دابا غنستعمل الكيتور. اول حاجه ندخل الكيتور، ومن بعد غادي نوريك على الت. الت هي الاولى، نكليك على الت غنوريك عليها، ومن بعد غادي نوريك على الشيفت باش يجي الخط مقاد. الا ما وريكش على الشيفت نقدر نجيبو هنا الوسط، ولكن نوريكش على الشيفت شنو غادي يعطيني، اما هنا اما هنا اما هنا، يعني اما الزاويه 0 ولا الزاويه 45 ولا الزاويه 90. اذا استعملت الشيفت. الا ما استعملت الشيفت ديك الساعه كنقدر نحط في اي زاويه بغيت. دونك انا نستعمل الشيفت. فوالا، من بعد نوريك عاوتاني الت ونكليكي ونستعمل شيفت، نوريك على الت نستعمل عاوتاني شيفت. فوالا، دابا ولا عندي الشكل ديالي، نقدر نستخدم ديكادي كيما بغيت. يكفي انني غير سيليكسيوني، ديك الساعة نختار ديكادي كيما بغيت. نتابعو، هو راه كيبان نفس الشكل ولكن هو راه مقطع. دونك هذا هو المبدأ ديال هاد التمرين، هو انني عندي شكل واحد نقدر نخرج منه، نقدر نديكوبيه ونلعب بالديكرادي كيما بغيت. نمشيو عاوتاني، خصنا واحد الشكل اخر، نقدر نديبليكي هذا، نقدر نفيزيونيه، نقول عندي شكل واحد. فوالا، نجيب هذا الوسط تابعو، سيليكسيونا كامل باش نقدر باش نديبلاسيه. دابا بغينا نقسمو هاد القلب من الوسط. دابا غناخد لوتي ديال الزوم، ومن بعد غنمشي للكيتور. اول حاجه نسيليكسيوني لوبجي، كنسيليكسيوني هاد القلب، من بعد كنمشي لوتي كيتور، كنزومي، كنوريك على الت، او بليتو خصني نوريك في هاد لو بوين، كنوريك على الت نوريك هاد لو بوين وتنجر. فوالا، كنغولاشي دابا الت ولا سوري بجوج، كنعاود نوريك على الت نوريك على لا سوري تنجر. نستعملها تاني هكدا، تاني هكدا، تاني هكدا، وعاوتاني هكدا. دابا كنديزومي باش كيبان ليا الشكل مزيان، كنمشي كنوريك على كونترول اولا كنوريك على شيفت ان ولا ماجيسكيل ان. تابعو معايا، ولا تندير هاد لابارتي بوحدها، هاد لابارتي بوحدها، كونترول زد. دونك انا بغيت غير بارتي وحده نخدم عليها، مثلا هادي، نجي ندير لها ديكادي، نقدر نعكس ديكادي على العكس بحال هكدا، ندير غوتو، ومن بعد كنديبلاسيه تيبان ليا القلب ديكادي ومهرس في نفس الوقت. ننتقلو للكتابة، مثلا نمشيو لشي تكست عادي، كليكيو نكتبو سونتر انفورماسيون العرفان، وفوالا. وكنحاول نديرها بشي خط اونكرا
داكوغ. من بعد كونترول شيفت او بوغ فيكتوريزي. جو بريفير نرجع نبدا ماجيسكيل فوالا باش تجي مزيانة بينو. كونترول شيفت او بوغ فيكتوريزي. تابعو معايا. من بعد غادي ناخد الكيتار، نخلي كلشي سيليكسيوني، ناخد الكيتار نحاول ندوزو من وسط الكتبة. دونك تابعو معايا، نحاول ديما نطلع شوية ونهبط. فوالا. دونك ناخد سيليكسيوني، نتابعو سيليكسيونيت غير الفوق لابارتي الفوقانية، حتى تاني خليتها. دونك هادي غنمشي ديكرادي، نديرو لي روتاسيون. دونك ندير سيليكسيوني، نتابعو معايا كيفاش ولات عندنا الكتبة. كانت عندنا كتبة بسيطة بالنوار، كيفاش رجعناها بطريقة أنيقة. كنتمنى أن الدرس يكون مفهوم، ونتلاقاو في الحصة المقبلة.